يونيفيل يدعو إطلاق نار من تل حمامص باتجاه بيك أب على طريق عين العرب الوزاني ونجاة سائق. اليونيفيل ندعم انتشار الجيش اللبناني في الجنوب. يونيفيل يدعو إسرائيل للانسحاب من مواقع احتلتها مؤخرا في جنوب لبنان. إعلام عبري: أمريكا وإسرائيل قررتا إنهاء عمل اليونيفيل في جنوب لبنان. النشرة: غارة إسرائيلية استهدفت سيارة في بلدة النميرة النفطية. يدعوها حزب الله دشنت خطوط إنتاج المحلية للمسيرات مستلهما من التكتيكات التي برزت في الحرب بين روسيا وأوكرانيا. قرارات عاجلة الآن: ما الذي يحدث في لبنان؟ متابعينا الكرام، حتى تصلكم أخبار لبنان برجاء الاشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس، تدعمون اللايك، وإليكم كافة التفاصيل. فادت الوكالة الوطنية للإعلام أن قوات إسرائيلية فادت الوكالة الوطنية لأن قوات إسرائيلية أطلقت النار من طل حمامص باتجاه بيك أب عن طريق عين العربة الوزاني ونجاة السائق جين شيم. وأكد الناطق باسم قوات اليونيفيل في لبنان عند يارا تنينتي لسكاي نيوز عربية بأن بقاء بسكاي نيوز عربية بأن بقاء اليونيفيل في جنوب لبنان سيساعد في حل نزاع بين لبنان وإسرائيل، وصفا دور القوات الأممية حاليا بأنه أهم من أي وقت مضى. وقال الناطق باسم قوات الأمم المتحدة المؤقتة في لبنان يونيفيل أندريا تينينتي بأن مجلس الأمن الدولي هو الجهة المخولة اتخاذ أي قرار يتعلق بوجود يونيفيل في جنوب لبنان، مؤكدا عدم وجود أي نقاش بهذا الشأن حاليا. وقال تيتيني في حديثه لقناة الميادين العربية التي تبث من بيروت أن أي نقاش حول مستقبل يونيفيل منوط بمجلس الأمن الدولي، مؤكدا أنه ليس هناك أي نقاش بشأن مستقبل يونيفيل حاليا. وأوضح أن اليونيفيل تواصل عملها في جنوب لبنان وتتعاون بشكل كامل مع الجيش اللبناني وفق ما نقلته وكالة الأنباء الألمانية الرسمية. وأضافت تنتي: ينبغي على الجيش الإسرائيلي الانسحاب من النقاط التي احتلتها في الجنوب اللبناني، لافتا إلى أن مجلس الأمن هو الجهة المخولة تقييم الحاجة والجدوى مع استمرار عمل قوات يونيفيل. متابعينا الكرام، حتى تصلكم أخبار لبنان برجاء الاشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.